تفضل. بس بعد اذنك. تفضل. معلم بدي اروح على الشام. نعم. من وين؟ من هون. من هون هيك؟ اي نعم. أيوة. بس خير ان شاء الله، ايش في؟ لك والله بدي اروح على الشام، لك هون بلبنان شوفوا الهلال. ايه. لك قال بس بسوريا ما شوفوا. لا ولو. لك بدنا نروح نشوف ايش عم يصير هونيك. نشوفها سوا. نشوفها سوا؟ ايه. تفضل. اي والله عشت. مبين من هون. قرب شوي. تمام. معلم شو ما وصلنا؟ بس. يمكن صرنا بالاردن. بس ثبت عندك. هون؟ هون هون. ثبت. ثبت. كيف معلم ها؟ ايوه. يمين. مع ابو معلم يمين يمين. لك انا ايش عارفان اليمين من اليسار؟ ها؟ اوه. طيب لفوق لفوق شوي. لفوق لفوق. بس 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 بس. ايدك شوي. بس بس. شفتوا؟ الله اكبر. مش الحال. لا مش الحال، مش الحال. هاي اللقطة كانت لقطة عفوية مننا، بما انه نحن مغتربين عن اهلنا بسوريا، حبينا نشارككم هيك لقطة عفوية، بما انه نحن بلبنان حاليا اول ايام عيد الفطر، وغدا غدا ان شاء الله يوم الاثنين عيد الفطر في سوريا. حبينا نشارككم هاللقطة العفوية، وبنحب نقول لكم نحن وكل شباب السوريين المغتربين كل عام وانتم بألف ألف خير، وكل عام ألف خير لسوريا الحبيبة.